شفت الشيف الباكستاني بيعمل البيض ازاي؟ شوف كده. ايه الحلاوه دي؟ ما شاء الله، عنده ضمير وبينظف اللي باقي من ايده وبيرجعه تاني على البيضه علشان الحاجه تطلع كامله مش ناقصه. لا، وخدت بالك انه ضغط على البيضه علشان يصفيها من راجع زيت العربيات اللي مقليه فيه؟ هتلاقي فين نظافه بالشكل ده؟ ابعتها لكم.